صافي. هاي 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 على سهومه. السلام عليكم يا اغلى متابعين، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو، فيديو جديد، نهار جديد مع اختكم فاطمة في الكوزينة. اليوم راه فرحه فرحتين، اليوم فرحه كبيرة ان شاء الله عند العائلة ديالنا، العائلة الصغيرة والعائلة الكبيرة والعائلة ديالي ديال اليوتيوب. الله يخطيكم علينا. تحية لكم كبيرة يا المشاهدين من طنجه للقويره، تحية لكل الناس اللي باركوا لينا، وتحية للناس العزاز الغاليين، تحية للجاليه المغربية المقيمه بالخارج، تحية للقنوات اللي ساندوني والقنوات اللي تا هما باركوا ليا، تحية لهم كبيرة وكبيره بزاف. تحية للاخت سوسن، الاخت سوسن زينة، والاخت بسمه ملاك، كلشي وجمال. تحية لكاع القنوات اللي ساندوني وساعدوني وباركوا ليا وقالوا لي مبروك عليك الزيادة ديال مرات خويا. الحمد لله اليوم راني فرحانة يا المشاهدين، والله واخا عيانه. المهم الحمد لله ملي دخلت علينا هاد الفرحة يا اغلى متابعين، فرحه الحمد لله والله الا صحيت بها. سيام شنو درتي؟ زيدي وريني، زيدي وريني شنو درتي. اليوم ان شاء الله غادي نجيبوا المولوده الجديدة، ان شاء الله غادي نجيبوها. حلي نشوف، نجيبوا المولوده الجديدة ان شاء الله، نجيبوا البنوته، نجيبوا البنوته ان شاء الله. غادي تخرج اليوم من السبيطار، انا وجدت ليها كاع البلايصه ديالها. انتم المشاهدين ديالي راني ما شاركتش معكم هذيك النهار، راه حنايا مرات خويا راه غادي ولدات عند اختي، حيت حنا كنا جينا غير ضياف عند اختي نهار الحد تغدينا عندهم. يلا ايوا المشاهدين دابا راه غادي نجيبوها، غادي حيت حنا باقي ما تحولناش للدار، باقي ما زيناش الرحيل ديالنا باش نمشيو للدار الجديدة اللي غنسكنوا فيها. غادي نجلسوا هاد 7 ايام ان شاء الله، غادي نجلسوا عند اختي هنايا في البرنوصي، اختي الكبيرة. ها هي كترحب بكم يا اغلى متابعين، وكتقول لي، قالت لي مرحبا بالمتابعين ديال فاطمة في الكوزينة كاملين يجيو عندها، دايرة الدار ديالها عطاتنا هاد البيت غنجلسوا فيه ان شاء الله تندوزو 7 ايام ديالنا، عاد نتحولوا ان شاء الله. mais با هزيت انا الرحيل و mais با قاديت المسائل ديالنا كاملة. ايوا ان شاء الله يا اغلى متابعين الله يقطع علينا الحباب الحمد لله. والخوه راهي هذيك الخوه حدا الدنيا. وهي سهام غادا تمشي تجيب ختها. لا قولي شي كلمة وسلمي على المشاهدين. كدارين لاباس اليوم راه وجدنا كلشي باش نجيب اختي. دابا غادا نمشي نصايب الوراق باش نجيب اختي من المستشفى. من المستشفى هي وماما، هي وماما. دابا توحشت ماما واختي. يلا عاودوا، يلا قولوا عاودوا معانا نمشيو نجيبوها، عاودوا معانا نمشيو نجيبوها. شكرا للناس اللي قالوا لنا مبروك، شكرا للناس كلهم اللي قالوا لنا مبروك. تحية للجالية المغربية، توحشت. تحية جدي وجداتي كل كامت التوبة كاملة. bye bye. يلا عاود، قولهم يلا عاودوا، يلا عاودوا. فيه حي صناعي، لان حي صناعي كيكون في المدخل ديال المدينة. 6 العشية 5 الصباح جويليج بعدين هذا هو. قرصيني يلا الله يسهل. ورقت يلا بسرعة. سيري سيري. شدك؟ شدي علي انا ما كنبغيش. شد عليك. على سلامتنا، حنا خرجنا بخير وعلى خير. على سلامتنا، وحنا خرجنا المولودة الجديدة البنوتة الصغيرة ان شاء الله. حنا خرجناها بالصحة والسلامة. شوفي شوفي ها برد. حنا كنتسناو transport. شوفي كنتسناو transport غادي نمشيو. ما كاينش transport، غنتسناو نشوف فاش غنمشي. تجي الطوموبيله اللي غتدينا ان شاء الله للدار. ايوا انتم يا اغلى المتابعين، تحياتي لكم كبيرة. وفاطمة راه فرحانة، ودعواتكم معنا ولايكات و partage وتعاليق زوينين. والله يحفظكم ليا يا اغلى المتابعين. مرات خويا ديريها. يا وني بكم يا المشاهدين، ويا مرحبا بكم واهلا وسهلا بكم والسلام عليكم. وتمشوا للدار ان شاء الله ونشاركوا معكم غدانا ان شاء الله. الحمد لله على كل حال. لا يحرم شي وحده من الذرية الصالحة، وكاع اللي مادين يديهم الحن الله يسهل عليهم. والناس اللي كيطلبوا الذرية الصالحة والعيال اللي بغاو يولدوا الله يسهل عليهم ويعطيهم كل ما كيتمناو يا ربي. هادشي اللي كاين يا اغلى المتابعين. والله يفك له حيل اي وحده ان شاء الله. تبارك الله مستشفى يوميا يوميا السيدات تيولدوا، الله يسهل عليهم والله يعطيهم شي وقفه ساهله ماهله. شكرا لكم على التعاليق الزوينة، شكرا لكم على الدعوات ديالكم، على المساندة ديالكم يا اغلى عائلة اليوتيوب، اغلى عائلة، الناس العزاز الغاليين. كنحسكم عائلتي الثانية. تحية للعائلة الصغيرة والكبيرة، وتحية لاختي اللي غادي غتستضيفنا واحد الاسبوع ان شاء الله اذا تحينا واستقرينا واحد شوية. الحمد لله، اللهم اديم النعمة وحفظها من الزوال. وبسلام عليكم يا اغلى المتابعين. سير حيدي. يا صوري لا لا مصوراش باقا صغير. خلينا ناعسة فرحانة. هز الطرابية صافي ما في الصاك. هاي يا غسيل صافي. سير عند معاها. يلا زيدوا عطيوها. مبروك، ألف مبروك. خذي الحليب، خذيت الحليب. مبروك سهام، مرحبا بك سهام، مرحبا بالمولودة الجديدة، مرحبا. هات تمر، هات تمر. هيا هيا. أنا حيت عمة المولودة ناخذ تفصيل كامل. هو الحمد لله حنا جينا للدار اغلى المتابعين.